اي حد هيشتري اي حاجه من هنا وما عجبتهوش هياخد مني 500 جنيه السوبر ماركت ده. 500 جنيه؟ ده انا اخش انصب عليهم، ده شكلهم مجانين بقى. اخش اعمل ان انا بشتري اي حاجه وفي الاخر اقول لهم ما عجبتنيش واخد ال 500 جنيه. باشا هو انت قلت فعلا لو حد اشترى حاجه من عندك وما عجبتهوش هياخد 500 جنيه؟ ايوه يا حبيبي، اي حاجه هتاخدها ومش تعجبك هتاخد 500 جنيه. ايه ده بجد والله؟ طب انا عايز شيبسي، ده عامل كام ده؟ عامل 20 جنيه بس. 20 جنيه يا عم انت وهو يا عم. مكتوب عليه 5 جنيه يا عم وانا ما بشوفش، والله انتوا شايفيني عبيط ولا ايه؟ يا حبيبي لو ما عجبكش دلوقتي هتاخد 500 جنيه. يعني لو ما عجبنيش هاخد ال 500 جنيه. طب هو مش عاجبني، عايز ال 500 جنيه. افتح ودوق ولو ما عجبكش هديك 500 جنيه. طب اما افتح واشوف. وحش قوي. هات 500 جنيه مش عاجبني. هوبا شكلنا كده اتهرشنا. مش عارف تسيبنا الطلعه دي. تعالى يا حبيبي تعالى عايز. باشا عايز 500 جنيه، ده مش هحل فاهم؟ انت قلت لي لو ما عجبتكش هتاخد ال 500 جنيه وانا ما عجبنيش الصراحه. بس انا عايز ال 500 جنيه. بص يا حبيبي، انا هديك بقى حاجه احلى من 500 جنيه. الحبه دولت ب 750 جنيه بقيت زكاه، تاخدهم محدش يعرف ينصب عليك ابدا. هناكل بقى حبايه الذكاء دي واشوف كده هبقى ذكي ولا لا. لو كده هبقى اخش انصب عليهم تاني. ايه ده نصبوا عليا، ادوني دول بخير 500 جنيه. باشا انت المفروض قلت لي لو الحاجه اللي انت اشتريتها ما عجبتكش هتاخد 500 جنيه. دلوقتي انت اديتني 5 حبات شوكولاته تمام وقلت لي ايه ده؟ يعني حبات ذكاء فين الذكاء؟ كلت كام واحده يا حبيبي؟ كلت واحده بس. طب بص اسالك سؤال بقى، تمام. لو قلت لي ايه اللي جوه ديت هديك منها شوكولاتايه. اكيد يعني مش محتاجه فقاقه، شوكولاته. بسم الله ما شاء الله عليك، كلت واحده بس؟ اه انا مستوى ذكائك بقى كده؟ بالك لو كلت الباقي بقى. كلهم يا حماده، حلوين يا بابا. يلا اتكل على الله.